في إطار الضجة المثارة حول إمكانية إلغاء عيد الأضحى المبارك هذه السنة، عزيز خنوش، خلال تعقيبي على مداخلات الفرق النيابية بمجلس النواب يوم الاثنين الماضي، قال أن الحكومة تعمل على ضبط الأسعار لتبقى في متناول المواطنين، في إشارة إلى أسعار الأضاحي في الفترة المقبلة المستقرة. هذا الشيء كيجي في إطار الضجة التي باتت تشغل بال الجميع على أن عيد الأضحى سيتم إلغاؤه هذه السنة. فهل سيتم إلغاء العيد الأضحى أم أنه سيكون رسميا؟ الحقيقة التي جاءت على رئيس الحكومة على لسان رئيس الحكومة كتأكد بلي عيد الأضحى غيتقام في وقته، والمغاربة غادي يشريو الأضاحي، خصوصا أن الوزير ديال الفلاحة والصيد البحري سبق وقال بأن هناك زيادات ما بين 25% حتى 10، من بين 10 حتى 25% في الأسعار الأضاحي هذه السنة، وهو رقم صراحة مقلق، خصوصا أن المغاربة يعني كيتعتبروا من الشعوب اللي أصبح عندها الحول ديال العيد إن صح التعبير ضروري جدا أن تجيب وتفرح الوليدات وما إلى ذلك. اليوم عيد الأضحى غادي يكون إن شاء الله في وقته المناسب، وغادي يشيروا المغاربه الاضاحي كما هو معتاد. اذا ما كاينش حتى شي الغاء، بعيدا عن الشائعات وما يروج على قنوات اليوتيوب وغيرها. عيد الاضحى سيكون في وقته كما جاء على لسان رئيس الحكومه، وهذه روايه رسميه كتديوها من قناه خلف الخبر على ان عيد الاضحى سيكون في وقته هذه السنه ولا الغاء في الافق.